السلام عليكم دراري، مرحبا بكم فيديو جديد. السلام عليكم الدراري، مرحبا بكم فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نشدو الطريق لمرزوكة للصحراء المغربية ان شاء الله. غادي ندوزو على بزاف ديال البلايص. اول يوم ان شاء الله غادي نوصلو لورزازات نباتو تما ان شاء الله. موراها غدا ان شاء الله تنغير، عاوتاني نباتو تما، عاوتاني موراها نكملو ان شاء الله لورزازات. المهم عندكم معنا نوريكم شي اثمنه ديال الاوتيلات. بالنسبة لل avocat؟ avocat بوحدها بلا الصيف، غير تكون باردة عافاك مزيان. جا المهم على الفطور. المهم هذا الفطور هذا تيدير 30 درهم للواحد. كي جاك الفطور؟ المهم دابا سالينا الفطور وشدينا الطريق لورزازات. Déjà معطلين، كنا بغينا نقلعو شوية بكري مع ديك 8 9 الصباح، ساعة ما كتبش، معليش الدنيا هانيه. هادي دابا 1:30. المهم كيف ما كتشوفوا قدامنا دابا شي سحاب واصل حتى لراس الجبل ولا هابط عليه، donc الا زدنا مازال طلعت الطريق شوية غادي ندوز في وسط السحاب ان شاء الله. المهم كما شفتوا حنا دابا دخلنا لواحد السحابة، واش كتبان لكم ولا ما كتبان لكمش. ما شاء الله. شوف سبحان الله العظيم، كاين الجبل الحمر، الجبل الكحل، الجبل البويض، سبحان الله العظيم. واش يبان لكم هذاك الكاميون اللي الفوق اللي في البيض، لا فوق راس الجبل. المهم تما خصنا نطلعو. المهم مازال ما كملناش الطريق. المهم هذه هي الطريق اللي طلعنا عاد دابا، ومازال غادا طالعه بينا للفوق. المهم تما فين باكينا الطوموبيل، ودابا كتجيو من هنا. كاين الريح، ما عرفتش كتسمعوني مزيان ولا لا. المهم كتمشي هادي هي الطريق ديال قرية ايت بن حدو. ودابا نخليكم مع هذا المنظر الزوين. المهم شوفوا تبارك الله إلي أنا هو. المشكل هو الريح. المشكل اللي طاحت للكاميرا. يلا سير. اوي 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 اليان طاح في الماء. معليش معليش بابا، معليش. هلا سكوت بابي. يا اوكي كيف عاد؟ اليان فيه البرد، اليان فيه البرد حيت طاح الماء، طاح في الماء. معليش كوم بابي. الصرف. وعليكم السلام ورحمة الله. المهم دخلها 20 درهم للواحد. Game of Thrones. Wir sind bestimmt. Spannend drin. زيد. Ich drin. Ich mach mein Handy. معليش، حيد النضاضه باش تشوف. يلا زيد. لاباس؟ الله فيك، الصحة مزيان. لاباس الحمد الله لله. يخليك. سلام، لاباس. السلام عليكم، تبارك الله، صافي الحمد لله. الله يخليك. اللهم امين، اللهم امين، اللهم امين، اللهم امين. طاح في الماء، طاح في الماء. المهم هنايا بيت الكلاس. المهم لا شكرا، بارك الله فيك اخالتي، الله يحفظك. وحيت تصور هنا فيلم ديال Gladiator، فين ما مشيتي كاين التصاور ديال Gladiator وداكشي. المهم هنايا الدار ديال هاد السيدة هادي، النعيجات. هنايا فين تيصاوبوا الزرابي، تيصاوبوا الزرابي باليد. Papa, kann man ein Schaf kaufen? ايوا الكوزينة. المهم هادي، المهم هنايا الكوزينة تاع السيدة، تبارك الله داكشي زوين متيون. بسم الله خالتي، بارك الله فيك. تبارك الله المنظر هنايا زوين. وخلاص مازال غادي نطلعو حتى الفوق. ما بقى لنا والو نوصلو للفوق كاع. المهم وصلنا هنايا la base ديال ايت بن حدو، وغيكون المنظر كي داير. واه بواه ربيح بزايد. وغيكون واحد المنظر كي داير هنايا. واه. المهم تما كاينه واحد التيراس دايرين فيها قهوه، ولكن حنايا فينا الجوع صراحه، بغينا نمشيو ناكلو. نكملو الطريق ديالنا. السلام عليكم. باش ترسمات في الاول فيه سوا خدمات. هو فهم. اتاي والزعفران والليلة كتافق العافية. وشو كيفاش كانت، شوفي دابا كيفاش ولات. في الاول تيكون تيبان والو، من بعد تيدوزها فوق العافية وكيبدا كتبان. المهم تنشربو هاد كاس اتاي دابا في هاد المنظر هذا الزوين. ودابا غادي نهبطو، غادي نمشيو لوطيل نيشان باش نتعشاو. صافي انت نجيبهم لك لتحت ياك؟ صافي. Guck mal, ist alles Wasser. Ja. بكم البيت. هذا ال garde corps الفيديو ما تدخلش. الصراحة زوين بزاف. تك تك. إليان، عجبك l'hôtel؟ المهم هنايا كاين ال dressing. تاك تاك، وهنايا الحمام. عندنا هنايا الماء والليمون. المهم داكشي زوين بزاف تبارك الله. المهم دابا بدلنا حوايجنا وغادي نمشيو نتعشاو. Outfit check. المهم l'hôtel صراحة زوين. دابا غادي نمشيو نتعشاو ونشوفو العشاء كي داير. يلا. السلام عليكم. صافي هانية، بارك الله فيك. المهم دابا نمشيو نتعشاو. لا يعطيك، بارك الله فيك. اذا ما عجبوش الحال حيت ما كاينش بوفي، حيت la restaurant à la carte، هو ما عجبوش الحال، تيبغي البوفي. المهم هادي هي la carte نتاع les boissons باش تعرفوا les prix. المهم خصكم تعرفوا انا راه هو اللي كاوري هنايا، انا هو الغريب، انا هو البراني. المهم كلشي في ال restaurant غير الكور، انا بوحدي المغرب. المهم دابا غادي ندوقو l'entrée الاول، la soupe ديال ال courgettes. بسم الله. مزيانه ولكن ناقصه واحد شوية ديال الملحة. المهم زدت لها شوية الملحة ولات ناضيه. بصحه. هذه l'entrée الثانيه، chausson بالطون. المهم plat principal عندنا هنايا الكفتة، l'escalope، وخلاص ال garniture خضيره. ندوقو دابا بالزربه. صراحة زوين. La sauce شوية مختلفه، بحال الا المهم واحد la sauce orientale، ما نقدرش نقول لكم كيفاش داير. المهم ال dessert خلاص عندك le choix، ما كتاخذ salade fruits ولا واحد ال pâtisserie واقيلا. المهم يا bon appétit. دابا نخرجوا للجردة. واخا الريح، المهم نوريكم بعدا l'hôtel كيف داير. المهم. المهم هنايا غادي يكون سالا النهار ديالنا. عينا صراحه، غادي نمشيو نعسو. داز نهار زوين واخا عينا فيه. غدا ان شاء الله غادي نكملوا طريقنا، و les informations ديال l'hôtel غادي نقولوا لكم في الفيديو الجاي ولا غادي نكتبهم لكم لتحت في الفيديو، حيت مازال ما عرفتش صراحة شحال. المهم شحال يتقام تقريبا عارف، ولكن ماشي 100%، مازال ما خلصت والو. هادشي اللي كاين. المهم ما تنساوش ديروا j'aime وتابونيو la chaîne. السلام عليكم. صباح الخير عليكم. المهم فقنا بشوية لينا، دوشنا، نمشيو ان شاء الله نفطرو. 9:30 هادي. المهم دابا يلاه فطرنا، غنرتاحو شوية وغادي نشدو الطريق ان شاء الله لتنغير. غادي يكون اليوم هو stop ديالنا ان شاء الله باش نكملو الطريق لمرزوكة. هادشي اللي كاين. المهم بقاو معنا. دابا غادي ندوز غنخلص. المهم في check out ديك نقدر نقول لكم الثمن ديال l'hôtel شحال داير. واش معنا الطريق، ما نساش يدير abonner ويدير j'aime. يلا السلام عليكم. Guck mal, hier liegt eine Kakerlake. فين هي؟ Da. Nein! Wolltest du machen? Wolltest du dir machen? Je pense تا خويا. 50 ديال la chambre و40 درهم ديال الصغير، 1190. 115 ديال قلتي شحال؟ 1150. هي على 40. يلا 40. 190 درهم. هي 1190 دابا. Wolltest du die Kakerlake anfassen? Papa, wolltest du die Kakerlake anfassen? شكرا اخويا، بارك الله فيك، الله يخليك، شكرا. المهم المباتة كانت ب 1115 و les boissons ديال البارح ديال العشاء كان فيها، donc داخل فيها inclus الفطور والعشاء ديال البارح 1115، و les boissons اللي شربنا البارح 40 درهم. صراحة ثمن زوين بالنسبة l'hôtel بحال هكا، ما عندي ما نقول. المهم دابا شوية غادي نجمع حوايجنا باش نشدو الطريق ان شاء الله لتنغير. المهم كنت قلت لكم غادي نمشيو لتنغير ولا نسيت. خصنا مازال غادي نجيبو دور هنايا في ورزازات. غنمشيو لداك film studio. كاين ما يتشاف ديك الساعه، تشدو الطريق ان شاء الله لتنغير. هذه هي الدخلة ديال الاستوديو كيف ما كتبان لكم. شوفوا شي بلاصة باركيو فيها ساعات، لا لا والو، هنا العادي. وهنايا تيتباعوا les tickets. المهم الدخلة دايرة ب 80 درهم للواحد الكبار، الدراري الصغار اقل من 5 سنين ما تيخلصوش. هادشي اللي كاين. كل ثلث ساعة كتبدا، كل ثلث ساعة تبدا séance ديال la visite جديده. المهم هاد الناس كاملين تيساينو. ناخذ اخويا. المهم دابا touriste انا غادي نبداو دابا نبداو. شوف فين هو ال guide؟ قلبوا لي على ال guide. Welcome in Atlas Studio. My name is Abdul. I am a local guide here. I will show you the places. Okay, Asterix and Obelix. Cleopatra Mission. It's a French comedy. And for Prison Break. Prison Break. It was like a prison in Yemen. Okay. المهم هنايا تصور الفيلم ديال la série ديالو Prison Break. المهم تصوروا هنايا بحال قلتي للداخل ديال الدخلاني ديال المزار ديال الاهرامات. أوه. أوه. دابا مثلنا واحد la scène ديال كليوباترا، des figurants. غادي يخرج في الاسواق السينما في. العام الجاي. المهم، اول فيلم تصور هنايا هو ديال كليوباترا، وموراها خلاص هذا الاستوديو خلاوه، شراتو من عندهم هذا الاستوديو ديال ورزازات، اطلس ستوديو. وموراها ولاو تستعمل بزاف ديال الافلام، ولكن تيبدلوا ليه، بحال دابا تيبدلوا ليه هاد الصباغه ولا تيديروا ليه واحد تيكوفريو وداك الشيء باش كيعاودوه كامل. الديكور وهادشي اللي مرسوم تيخصهم 8 شهور، 8 شهور ما خدامين فيه. وخلاص هاد الخدمة تيديروها الدراري ولاد ورزازات وداك الشيء اللي قارين. المهم، كاينه شي مدرسه هنا في ورزازات خصيصا لهاد الشيء هذا، اي حاجة ديال السينما. تماك تصور الفيلم ديال ال gladiateur، عرف شي يبان لكم. ومن هنايا تيتصور شي فيلم، هنايا فين تيديروا الماكياج وداك الشيء، هما اللي تيمثلوا تما. وما هاد الاشياء اللي كتشوفوا تصور هنا، تصور في هاد البلاصه. شوف شكون سايق هنا. شوف، دابا سالينا ال tour ديالنا في les studios. دابا غادي نمشيو ناكلو. عندنا واحد ال restaurant دابا على الطريق تتبان مزيانه. قلبنا في الانترنت على الاخر ديالها، شنو كتسمى، ما بغاتش طيح لي في بالي. المهم لا بيفاتهم، المهم ما عرفتش شنو بالعربيه، تنسى. المهم، خدينا طاجين ديال الدجاج، خدينا خدا برجر، انا خديت émincé de poulet. المهم، دابا يلا سالينا الماكله، من بعد دخلنا للكافور نيشان، خدينا شي حوايج للطريق. الماكلة الصراحة ما كانتش ليه. المهم، prix qualité، ما تحيد من الشمس واللون، الماكلة ما كانتش حتى لهيه. دابا ان شاء الله نشدو الطريق. عيط l'hôtel اللي كنا عوالين نباتو فيه باش نريزيرفي، ساعة لقيتو عامر. المشكل دابا صراحة ما عرفناش فين نباتو، ما كاينينش اوتيلات اللي هما مزيانين. المهم، اسال الله نشدو دابا الطريق، و ديك الساعة نقلبو، ان شاء الله تبان شي حاجه. هادشي اللي كاين. شوف الطريق، سبحان الله العظيم، انا مختلفة على ملي كنا جايين من مراكش. شوف، سبحان الله العظيم. المهم، وصلنا دابا لتنغير، مازال ما عرفناش فين غادي نباتو. المهم، اي اوتيل عيطنا ليه تيقول لك عامر. دابا غنمشي لواحد الاوتيل، مازال ما قال لنا تبلاتو نعاودو نردو عليكم، ما عاودوش عيطوا لنا. المهم، هذا هو الامل الوحيد اللي عندنا دابا. المهم. كاين جوج chambres familiales، راه المهم عامرين، ياك؟ المهم، انا جاي نشوف، ماني راني قربت، انا جاي نشوف. صافي، مرحبا، جي وتشوف صافي. ومرحبا. بحال كاين واحد الجامع قديم بحال داكشي ديال ايت بن حدو تا هو. تيمشيو الناس يتصوروا فيها وداكشي، هنا كاين ما يتشاف. ودوك شو سميتهم دوك les ما سميتهم دادس ولا شي. هذوك عاوتاني في ورزازات، الطريق ديال ورزازات. نمشي نعاود نرجع الى بغيت نمشي. رجعتيني في الطريق ديال ورزازات. معليش، بغيت نديرهم دابا. وين احسن هادو اللي زوينين ديال تودغا، les gorges تودغا احسن من ديال دادس. تودغا فين جاو؟ هادو نيت اللي وريتك. هادو. les gorges تودغا. كاينين les gorges دادات وكاينين les gorges تودغا. تودغا حيت مورا غادي حتى المرزوق هذاك. مرزوق مزيان، ديزيات مزيان، احسن طريق هي هذه اللي درتو، ما كاين ما تشوف. المهم، هذا هو l'hôtel فين غادي نباتو اليوم. المهم، داكشي oriental. Workreiz. المهم، داكشي زوين، شي حاجة اللي شوية différent. المهم، خصني نوريكم شحال من اوتيل عيط. شوف هادو الاوتيلات كاملين عيطت لهم قبيله، حتى واحد ما عنده شي chambre خاوي. المهم، هذا مزيان، الثمن ب 400 درهم الليلة، مزيان. صباح الخير عليكم. ودابا فطنا، غادي نفطر ان شاء الله باش نشدو مورا الطريق المزوقه. الفطور ديالنا هو هذا، على هاد la vue هادي. المهم نفس ال plan اللي وقع لنا البارح هنايا تيوقع لنا دابا حتى المرزوقه فين اللي تنعيطوا لهم تيكونوا عامرين. على الله ان شاء الله نلقاو شي حاجة فين نباتو تكون مزيانه. يلا مور طومبل. السلام عليكم. المهم كما قلت لكم دابا نكملوا الطريق لتودغا. اليانا هو معنا، هادشي اللي كاين. طلعنا دابا من l'hôtel، غادي نمشيو ان شاء الله للشلال ديال تودغا، ماشي شلال، هاد les gorges ديال تودغا. المهم في الطريق كاين هاد البلاصة هادي اللي هي زوينة، تقريبا دايرة بحال قرية ايت بن حدو. Normalement تطلع عندك الوقت تهبط تسارع فيها وداك الشيء زوين، ولكن دابا حنايا ما عندناش الوقت بزاف. مازال غنمشيو حتى المرزوقه ان شاء الله. المهم كان داز كلشي مزيان. يعني اليوم الصباح ملي مشيت للطوموبيل لقيت فيها هاد الخباشي هادو. المهم كتخسر شوية المنظر، ولكن معليش. المهم السلام عليكم. شوفوا سبحان الله على مناظر كي زوينة. على اليسار كاين بزاف ديال النخل محروق، donc دازت هنايا العافية الله يحفظها السلامة. جا كامل تقريبا اللي على اليسار تيبان لكم شوية محروق. دابا تقريبا وصلنا les gorges، ما نشوف هذا المنظر هذا، ولكن مازال غادي نزيدو ندخلو لداخل ان شاء الله. المهم كتباركيو ديما غير هنايا في جنب الطريق، القدام كان مازال، المهم الدنيا عامرة القدام داكشي. المهم رجعت لهنايا اللور باش نباركي على خاطري وخلاص. تباركيو هنا كتهبطوا على رجليكم تجيبوا دوره وكتصوروا داكشي. غير هو الحال شوية بارد، غادي نلبسوا علينا شي حاجة، هادشي اللي كاين. المهم باركينا الطوموبيل تما فين وريتكم. دابا نتمشاو على رجلينا شوية بجنب هاد les gorges. المهم الدنيا عامرة تبارك الله، tourisme عندنا في المغرب خدام اللهم بارك. هنا كاين الماء. وهذا إليان زيك حوايجو في الماء، مازال غادي يمشي يدخل لداخل في الماء. كاينين واحد جوج متسلقين الجبال، شوف ها تيبانو لكم. هنايا كاين واحد والاخر راه هو الفوق. وقال المهم تيبان ليش انا باغا مزيان، هو هنايا والاخر كاين تقريبا هنايا. هنايا غادي هنا غنتغداو. المهم كاين هنا واحد ال restaurant، كسكسو ب 80 درهم، طاجين حتى هو 80 درهم، هذا 50 درهم. هنا فين تغدينا، سالا الغدا ديالنا. غنشوف طريق ان شاء الله غنشوف طريق ان شاء الله المرزوقه. لقينا واحد، المهم قدينا نريزيرفي واحد l'hôtel، واحد ال camp ان شاء الله. Donc من هنا واحد 3 السوايع نوصلوا ونوريوكم داكشي ونقول لكم حتى اثمنه وكلشي. كما شفتوا دابا تغدينا، ديك الماكلة صراحة ما كانش مزيان. المهم المرة الجاية، المهم الا بغى شي واحد فيكم يتغدى جا لهنايا ما ياكلش عندهم يمشي دابا ظريفين صراحة اللي خدامين تما، ولكن الماكلة صراحة ماشي مزيان وزايده في الثمن. Donc زيدوا غير شوية، غير بحال راجعين في الطريق غادي كاينين تما ريستورات وداكشي مزيان. يعني حنا ما كناش عارفين ومزابو بينا حيت غنمشيو للمرزوقه. دابا لقينا الحمد لله، لقينا ريزيرفينا واحد ال camp، درنا مع 6 ان شاء الله نوصلوا. Donc لنا 3 السوايع، هادشي اللي كاين. المهم دابا حنا في الطريق المرزوقه، تندوزو على فيلاجات سبحان الله تبارك الله زوينين. الطريق مزيانه صراحة. حتى دابا واحد البلاصة اللي كانت مقطوعة ساعة، راكم شفتوا الدراري وريونا الطريق منين ندوزو. الا قلت لكم الطريق مزيانه وهي حنا نطيرو. شنو سبحان الله العظيم، العيالات ديال هاد المنطقة هادي تيلبسوا غير الكحل complet. Complète من الراس حتى للرجل. ها انت شفتو، سبحان الله العظيم، شفتو سبحان الله العظيم كاملين، سبحان الله العظيم، الخيمة كلشي سبحان الله العظيم. المهم زربنا شوية في الطريق، كنا معطلين، شفتونا. المهم شدنا الرادار، خلصوا المخالفة ديالنا، وديك الساعة كملوا الطريق ان شاء الله. شكرا اخويا، بارك الله فيك. شكرا يا خويا، بارك الله فيك. لا حول، شكرا اخويا. شنو تيبان لكم الفرق سبحان الله العظيم ما بين الارض عادية وملي تيبداو les dunes؟ المهم دابا الا وصلنا المرزوقه parking، عيطنا للسيد، هو غادي يجي عندنا ال parking الطوموبيل ديالنا هنا وغادي يجي يهزنا دابا من طوموبيلتنا، تبقى حتى الغدا هنا مباركيه. هادشي اللي كاين. المهم ملي نوصلوا لل camp ديك الساعة نصورو لكم. هو جا السيد اللي غادي يدينا. هادشي اللي كاين. زوين تبارك الله. لا صراحة ناضي هادشي اللي كاين. المهم المغرب ديالنا فين ما يتشاف، خصنا المغرب يتحرك. زعم. غير يزعم، ما يزعم ويتحرك، هادشي اللي كاين. المهم حتى طريق المرزوقة زوينة تبارك الله، كاين ما يتشاف، كاين ما يدار، كاين حتى فيلاجات في الطريق اللي زوينين. هادشي اللي فعلا. كاين. كما قلتي، فيه ما يتشاف المغرب. فيه ما يتشاف بصح. غير كتفوت مثلا، كتحرك مثلا من هنا 100 كيلومتر تلقى مدينة اخرى، ناس اخرين. ناس اخرين، 100 شكل كيلومتر اخر. اخرى ولا 60 تلقى ناس اخرين عاود. سبحان الله العظيم. المغرب الالوان. الالوان بصح. وكنت لكم حتى الطريق للصحراء صراحة زوينه، انا بلو ما كنتش زعما. حتى شي مشكل. والو، هادشي بخير. المهم هنا هذا هو ال camp، هنا فين نباتو ان شاء الله. هنا كاين restaurant. المهم هادي الخيمة ديالنا. هنايا فين غادي نباتو. هنا السنيدلات، هنا كاين الحمام. هي كاين هاد الكليسة هادي وغير كتخرج. وهنا تتشرب اتاي، تحس براسك فرحاني بوحدك، سبحان الله العظيم. ودابا غادي نمشيو نشوفو الغروب شوية على رجلينا. شنو كاين الجمال، سبحان الله العظيم. ولكن دابا خصنا شو الغروب، سبحان الله العظيم شحال مزيون. وتما كاينين les camps، المهم les camps كاينين كاملين واحد حدا واحد. غنلحقو مازال الغروب ولا والو؟ ما اودي راه مشى. مشى ياك؟ غادي ندرقوا لكم هاد الكبيرة هادي. اه صافي. وغير جيتو بكري شويه. كون واخا، الله يرحم الوالدين، شكرا. المهم الغروب كان غادي يكون احسن كون جينا شوية بكري، ولكن معليش، دابا غدا ان شاء الله نحاولوا نجيو للشروق ان شاء الله يكون داكشي زوين. إليان. حبيبي. Go. دابا نمشيو نتعشاو، نوريكم ال camp كيفاش داير بالليل. ومن هنا كاينه واحد الكليسه، هذيك اللي شربنا فيها قبيلة اتاي. طب لك. سيتا ايه الي انت صحابو. كاين البيفي، ما عرفنا الصراحة شنو كاين. هنا شتي جينا معطلين، معليش نمشيو نجلسو تما. L'entrée الاولى عندنا الحريره مغربيه، ندوقوها، بسم الله. ديال الوالدة حسن. شكرا، بارك الله فيك. شكرا. المهم عندنا طاجين ديال الدجاج بالحامض، وفي l'accompagnement ديال واخدة شي صباط accompagnement عندنا الخضيره هادي. دابا انا غادي ندوق انا الاول، المهم انا مازال سخون. المهم انا الوحيد اللي هنايا مغربي ناكل بيدي، خليهم هما ياكلوا بالفرشيطه والموس، ناكل انا بيدي. بسم الله، بسم الله. ماذا صوت لا زوين. ايان بغى يلعب البيا مع بابا، نوريه يتفكر ايام. Ja. معليش. Ja. كم. انا غنمشي معاك، سير نحاول. صباح الخير الدراري، صباح الخير عليكم. ودابا هادي 5 الصباح، لا 6، بقينا مع 5:30. اليوم عندنا بزاف ديال les activités. اولها هي غادي نمشيو دابا نشوفو الشروق بالجمال. هادشي اللي كان، وبيكم الصباح كيفاش داير في الصحراء. بسم الله. نمشيو مع هاد السيد هذا في الجمال. واحد الهدوء دابا كاين تبارك الله. فيك البرد بابا، فيك البرد. برد. البرد. Oh, that's so kalt. شد مزيان عينيا. دابا غادي نمشيو les dunes لغاس ان شاء الله باش تبان لينا الشروق زوين ان شاء الله. دابا سبحان الله بدات تطلع النهار. الجو سبحان الله كي داير. صباح الخير عليكم. كما شفتوا اليوم عامر ب les activités. الاولى هي هذه ديال الجمال باش غادي نشوفوا الشروق ان شاء الله، مبقى ليه والو. دابا الجمال حطيناهم تما، هي ديك موراها غادي نمشيو نفطروا. المهم غادي نفطروا، غادي تجي الكات كات سجنا، غادي نمشيو نديرو واحد الدوره، غادي نشوفوا الرحال فين ساكنين، غادي نشوفوا شي بلاصه فيها قهوه، نشوفوا بزاف د البلايص اخرين. نسيت صراحه، نسيت، المهم نسيت ال programme كامل، ولكن المهم كاين ما يدار، كاين ما يتشاف. شنو غادي يدار موراها صراحه ما عرفتش، ما عرفتش اليوم فين غادي نمشيو وفين غادي نباتو. خليو كلشي ديال الله، هادشي اللي كاين. خليكم مع هاد المنظر الزوين ان شاء الله. ودابا نمشيو نفطرو. The king is here. هما الفطار ديال اليوم. Ja, sehr gut. Bravo! المهم دابا هاد l'expérience ديالنا ديال اليوم ان شاء الله ندير واحد la tour اللي هي كبيره. شنو هي دابا اول بلاصه نمشيو لها؟ الروحة ديال الماء. الرحال ان شاء الله. المهم هنايا فين تيسكنوا الرحال، البقى ديال البلاصة ديالهم. دابا كل مرة تيبدلوا البلاصة هما، ياك؟ كل شهرين 3 شهور ولا؟ على حساب الوقيته. على حساب الوقيته. هذه هي الكوزينة ديالهم، هنا كان كيبريباريو اي حاجة بغاو ياكلوها، الخبز، الكسكسو. بحال اليوم راه الجمعة داروا الكسكسو، راه الكسكسو راه كيديروا اي حاجة بغاو ياكلوها هي. هذه هي الكوزينة ديالهم. هذه هي الكوزينة ديالهم. كما كتشوفوا ديال الكوزينه، هنا تيطيبوا الخبز. Hop là. اليوم الجمعة راه دايرين كسكسو، تبارك الله. تبارك الله الصغير، اللهم بارك. هنا ديك الوقيته شحال هاد الزمان كيديروا فيها الحليب كيمخطوط. تيديروا اللبن. آه، باش تطلق هذيك الزبدة بوحدها. وداك الشيء راه من الجلد ديال المعزه هذيك. هذا من جلد ديال المعزه كانت اللبن تيصابوا به، لا؟ ولا تيخرجوا به الزبده؟ الزبده، وكيديروا فيه الماء باش حتى يبرد كاع في وقت الصيف. اه، تيبردوا فيه الماء. الدجاج ديالهم، ديال المعيزات. هذاك الجبل الكبير هو تيبان لكم، هو الحدود ديال المغرب مع الجزائر. ومول les dunes ما تيكونش عندهم واحد الباب مسدود. المهم الخيام ديالهم ما تيكونش عندهم، تيكونوا ديما دايرين بحال les dunes في الشكل، وتتكون ما تيكونش عندهم باب وحده، ديما عندهم جوج ثلاثه، على حسب منين تيجي الريح تيسدوا الجهة الاخرى، على حسب منين تيكون جاي الريح. ممكن قلت لكم هذه تتصاوب من الهضوره ديال الجمال، تتصاوب من الهضوره ديال الجمال والمعيز وداك الشيء. وباش يتصاوبوا شي وحده بحال هذه خصهم تقريبا شي عامين، شي عامين وما تيصاوبوا فيها. دابا نمشيو نشربوا اتاي. بسم الله، بسم الله. المهم هذا هو اتاي الصحراوي بلا سكر وبنين. هاد ال couleur هذا هو صحراء، desert. Desert. وهذا الوسطاني يعني حجر، الخضراء، الطبيعة. الطبيعة. وهذا هو السماء، السماء. وكتعني امازيغ، هي كتعني انسان حر. انسان حر. اه. امازيغ. انا ريفي، اول مرة غادي نعرف شنو كتعني الراية ديال الامازيغ. تسمى تيفيناغ، ياك؟ Normal. اه، تيفينا، وهي كتعني هذيك هي الرمز ديال المهم هذه الامازيغ. المهم هذا رمز ديال الامازيغ، تعني انسان حر. انسان حر. وتما في ديك الخيمة تما فين تيباتوا داك، المهم تينعسوا كاملين تما، تيتجمعوا في ديك الخيمة وتينعسوا كاملين. هما داك راه هي ال poste ديال العسكر المغربي، هما هاد الوطن، اللهم بارك. المهم هنا هادو هما ال village ديال فرنسا من شحال ملي كانت مستعمرة هاد البلاصه، وكانوا تيجبدوا الكحل من هنايا من هاد الجبال، ودابا المغاربة اللي تيجبدوه. وهذا الديور اللي كتشوفوا دابا راه ساكنين فيهم العسكر دابا حاليا. هادوك الديور اللي القدام؟ اه، هادو اللي هنا. هادو زعزعوا عليهم. هذا جامع هنايا. راه كان كنيسة. شحال هادي كان كنيسه. ديال العسكر اللي حولوها. آه. هيا. بارك الله فيك. هذه هي الحاجة ديال الحجرة ديال الكحل. ديال الكحل اللي تيحيد من هاد المناجم هنا، كتعطيك واحد الديكور هكاك ولا داك الديكور الاخر على حسب الشكل اللي فيه. دابا هذا فين كان عايش؟ هنا. هنايا؟ هنايا. سبحان الله العظيم. هادي مازال ما تخدماتش، مازال ما تحلاتش، ومن هنا باين تيحلوها وتيديروا لها شلايف. المهم باش تولي هكا تعطي. شو السمية ديالهم هادو؟ حلزون. حلزون. تنقولوا حنا l'ammonite. L'ammonite. Quartier بغا يدير بزاف، شاف ما بغا يدير بزاف، تا هو يدير بزاف، يلا. نينجا. هادشي اللي خدينا، المهم خدينا جوج من هادو، خدينا وحده من هادو، خدينا وحده من هادي، la rose du sable. وهنايا شحال هادي كانوا تيغسلوا الكحل ولا الكحول ولا. المهم هنايا ملي تيجبدوا ملي تيجبدوا الكحل، المهم 40 50 متر ديال الغار باش تيجبدوا الكحل، شي خطرات تيلقاو حتى الماء. وهذا المهم دابا نمشيو نشوفو فين هو. ها هما الناس ديالو، ولكن هادو زعما ديال هاد المنطقة. هذا هو. السلام عليكم. بارك الله فيك. شكرا. ايديان بغا دابا يدير ال quad، دابا غادي قبل ما غادي نقلعو ان شاء الله غادي نمشيو نديرو شويه ال quad، هادشي اللي كاين. يلا ايديان. وهادي هي الطايه ديال مرزوقه، normalement تيكون فيها الفلامينغو، ولكن المهم دابا ما تيبان ليناش حيت هو تيتنقل من هنا لهنا. المهم منظر زوين سبحان الله العظيم، حتى الصحراء فيها الماء. قبل ما غادي نساليو هذا ال vlog غادي نقول لكم الاثمنه ديال هادشي اللي درنا كامل. المباته كانت ب 700 درهم، ب 700 درهم الواحد، و les activités اللي درنا اليوم 700 درهم الواحد، داخل فيها العشاء وداخل فيها الفطور. Les activités اللي شفتو درنا اليوم كاملين، المهم هاد الدوره هادي ب 700 لا 600 درهم، هادشي اللي كاين. دابا شو غادي نمشيو للطوموبيل ديالنا وما عرفناش فاش غادي نمشيو لمراكش ولا غادي نمشيو لمكناس، اللي غادي نجلسو نتغداو وغادي نفكروا ان شاء الله اين وجهه غادي نديرو. وما تنساوش ديروا like، دير subscribe. السلام عليكم.